تقدر انها تعالج او حتى تخفف يعني من الوطأة ديالها من خلال الحجامه. وكذلك غنرجعوا باش غادي ناخذوا الاسئله ديالكم. يمكن لكم تسولوا طبعا في موضوع ديال الحجامه اللي هو موضوع كبير وشاسع جدا، وكنتوا كتسولوا عليه بزاف في مواقع او الموقع ديالنا وصفحتنا على الفيسبوك اسره شرشة اف ام. يمكن لكم تتصلوا بنا من دابا على 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36 ولا عبر الاس ام اس 5566 ولا على صفحتنا دائما على الفيسبوك اسره شرشة اف ام. مسكين شبع ساقيت كنضرب فيها. طبعا هذا هو الضيف ديالنا هو الاستاذ والباحث كريم عبد العلوي. غادي نتكلموا اليوم على الحجامه كيف ما سبق وذكرنا، وبطبيعه الحال يمكن لكم انكم تواصلوا مع الاستاذ على 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36 على الرقم كذلك 5566 ديال درهم تي سي. مرحبا بك استاذ العلوي. السلام عليكم، نهاركم مبارك. السلام ورحمه الله، كيف حالك؟ انا هذا الاسبوع درت الحجامه. ايه رايك؟ يلا تشوف لا تخاص يلا ما شفتيش انا ولكن مزال نداوم عليها حيت عجيبه من ناحيه النتائج ديالها. اول ما ممكن نتكلموا به على الحجامه هو انه القنوات الدمويه ما تتبقاش مغلوقه بوشي. هنا تنحسوا على انه كاين حيويه اخرى. والشيء الثاني هو انه تتجدد الاكسجيناسيون داخل الجسم، وتتجدد كذلك النشاط ديال الخلايا العصبيه من جهه، وتنحسوا بلي زوندورفين تعاودوا يتكبوا في الجسم مره ثانيه. وهنا سي لا ريلاكساسيون. الناس اللي عندهم قله النعاس، اللي عندهم عياءات في الجسم، الناس اللي عندهم ديزاستيني داك الوهن وداك العياءات مهمه جدا. ثالثا لقينا راسنا ان عن طريق الحجامه مثلا عندنا ناس اللي ولات ياخذوها بواحد الوتيره. تصور مثلا ناس عندهم ضعف النظر، ملي تيديروا حجامه النظر تيتحسن لهم، معناه انه النشاط تاع الدوره الدمويه تيكون قوي جدا ومتميز. وهنا كل ما تيحسوا بضعف النظر تيديروا حجامه، وفي مناطق معينه غادي نتكلموا عليها. هنا فين لقينا على انه حجامه نشاط الجسم، نشاط الدوره الدمويه، نشاط القنوات الدمويه، ونشاط المناعه. وهكذا الجسم ديالكم في مناعه متميزه. لذا عليه الصلاه والسلام نصحنا نديروها قبل الحر الشاد، قبل الصيف، اذا فصل الربيع، الفتره ديال مارس افريل ماي. وكذلك نديروها قبل البرد القارس، مثلا تنديروها في شهر 9 10 11، وهكذا مناعه متميزه للجميع. طيب كاين شي سن معينه مثلا وقتاش ممكن نبداو نديروا الحجامه او لا اي واحد، وكذلك الفرق ما بين الرجل والمراه؟ القناعه الحاليه انه كل ما الانسان تيدير الحجامه انه تجدد المناعه. فقط كل ما الشاب مثلا الشاب الذكر الرجل عنده اقل من 20 سنه ما تنصحوش يديرها. علاش؟ لانه الجسم ديالو مازال في التجدد والنمو، غير الا كانت حاله طارئه، والحالات الطارئه حكمها خاص بالنسبه لموضوع الحجامه. ثانيا لقينا النساء اللي عندهم الدوره الدمويه مازال كاينه، فتنصحوش يديروها غير الا كانت حاله خاصه. اذا لاحظنا انه ربطنا حجامه النساء بالدوره الدمويه لانها مكلفه وجهد وعياء. كذلك في القدره على تجديد نشاط الجسم لابد خصنا لابد نوقفوا على هذا الامر. اذا فمره في الشهر فتيكون صعب ان نديروا حجامه غير الا كانت حالات خاصه. كذلك عند الرجل انه قل من 20 سنه مثلا منعوا نديروها. فقط الا رجعنا شويه عند القبلات الاولين البلديات، انه ملي تيخرج الولد ما نذكرش امه ما عندوش دوره دمويه نشيطه، مزنق مزرق في الدم ديالو في الجلد ديالو، تيديروا له واحد شرطات خفافين ديال الحجامه وتيمصوا داك الدم، والدم تيرجع في واحد الحيويه خاصه جدا. لانه لقينا راسنا انه هاد التجربه ديال القبلات اللي صراحه خصنا نجلسوا معهم ونستافدوا منهم، لانهم عندهم تجربه كبيره بخلاف الشيء اللي تلقاو في لي سال داكوشمون اخطاء فادحه. فهكذا خصنا انه نتعاملوا مع الموضوع بعلم وتمكن وتجربه وحيويه. نعم. النساء يعني اقل من يعني مادام انه عندهم دوره دمويه، عندهم الدوره الشهريه، اعني انهم يديروهاش افضل. ولكن كنشوفوا حالات يعني كتكون مثلا بعض الامراض معينه كيقول لك ماشي مشكل، يعني حالات استثنائيه كتقدر. واش بصح يعني ممكن؟ في القاعده ما خصهمش يديروها. الاستثناء تيجوني النساء عندهم 25 سنه، عندهم شقيقه او عندهم مثلا عندهم اغني
لومبير مثلا عندهم ذاك الفتق في الظهر في الاخر ديال الظهر او فوق ديال الظهر، هادو حالات خاصه. اذا لذا نقول انه الاصل ما خصهمش يديروها متى تكون حالات استعجاليه او حالات خاصه، بحال مثلا جاني واحد مع 12 الليل رجلو ملويه وتتحرقوا، ندير له حجامه موضعيه في المكان، ولكن ماشي غادي نديرها له كانها اصل. الاصل متى نديروها على الريق في الصباح الباكر بدون اكل. ولكن السيد اللي جاني مع 12 الليل ورجلو ملويه، الله يحفظ، كاين ناس يقدروا يدخلوا في ان اكسيدون دو روت ولا شي حاجه، او عنده شي مشكل في البيت وطاحت عليه شي حاجه، ممكن نديرها له انا حسب الحاله، لانه الحاله هنايا تتولي هي اللي تتحكم علينا. واخا يكون حتى فقر الدم، انا حنا الاصل الناس اللي عندهم فقر الدم ما تنديروها لهمش. علاش خصنا نديروها؟ خصنا نشوفوا على انه الجسم غيجدد خلاياه وجد يعطينا عاود نشاط تاع يعطينا دم جديد باش الجسم يعيش حياه صحيحه. الناس اللي عندهم الكبد عيان، التهاب كبدي، او عندهم سرطان كبد، او عندهم كذا، هادو اصلا ما تنديروها لهمش، لانه اللي غادي يشدد لنا القوه تاع الجسم والمناعه والدم احمر باش الجسم عاود ينشط نشاط ما كاينش. اذا فمادام هاد الموانع كاينه فحنا تنتجنبوها. اذا فالحالات الخاصه لها حكم خاص، اما القاعده هو اللي تكلمنا. نعم. طيب الحالات اللي ممكن نستعملوا فيها الحجامه او الامراض، لما تستعمل هذه الحجامه؟ اذا اول شيء لقينا راسنا انه مثلا في ليزيسكيمي متى يكون الناس عندهم غالبا اما هيبرتونسيون او سكري، او الناس عندهم لاسيدوريك في جسمهم بزاف او كوليسترول، هنا ناس العروق تيتقفلوا، فتلقى الناس عنده شلل نصفي، او عنده مثلا الدماغ ديالو تيتبلو واحد التقلص، اون اتروفي سيريبرال او سيريبيلوز مثلا. وهنا تلقاو على انه هذا النوع من انغلاق تاع القنوات الدمويه تتسمى اسكيمي، واخا او دو فوا دي ستينوز مثلا في الحاله ديال الذبحه الصدريه، لانفراكتوس كاردياك مثلا، او لي ترومبوز لي فاريس مثلا، او لي ترومبوز او نيفو تيستيكولا بحال لي فاريكوسال، او لي ترومبوز في قناه في الجسم. ترومبوز هو تيجي الدم تيتجمع وتيشد القنوات الدمويه، هادو كلهم حجامه هائله متميزه جدا. ثانيا لقينا الناس مثلا اللي عندهم السكري، فتنحاولوا نشتغلوا على القنوات الدمويه. اساسا انه القنوات الدمويه عند السكري ضعيفه، الدم تيتجمع فيها، وهنا تنحسوا على انه ملي تنستعملوا الحجامه الدم تيعاود ياخذ نشاط ديالو، اوكسجيناسيون جديده، مناعه جديده، نشاط جديد، وهذه كلها تتكون حتى هي مناسبه فاش اعاده تقويه القنوات الدمويه، لانه تجي مناعه جديده. كذلك الناس اللي عندهم ليبرتونسيون لقينا راسنا على انه لا بريسيون او الضغط يكون في القنوات تيكون كبير، فتنحاولوا نشتغلوا بواحد الشكل متميز. لقينا راسنا على انه من بعد 3 حتى 5 ديال الحجامات بمده ديال بين 30 40 يوم كل مره، لقينا ممكن نقادوا ليبرتونسيون، التونسيون طالعه عند الانسان بواحد الشكل متميز. وهذه كلها اساسيات من خلال التجربه تبارك الله. حجامات تكوننا شباب وكوننا ناس واختصاصيين واطباء اللي تشتغلوا بها حاليا. لقينا التجربه هذه عطات التميز، وممكن تشتغلوا على دي فريكونس على وتيره معينه من خلال الامراض وننجحوا باذن الله. نعم. طيب غادي نرجعوا باش نكملوا امراض اخرى ربما نتكلموا عليها اللي تقدر انها تعالج او حتى تخفف يعني من الوضع ديالها من خلال الحجامه. وكذلك غنرجعوا باش غادي ناخذوا الاسئله ديالكم. يمكن لكم تسولوا طبعا في موضوع ديال الحجامه، اليوم موضوع كبير وشاسع جدا، كنتوا كتسولوا عليه بزاف في مواقع او الموقع ديالنا وصفحتنا على الفيسبوك اسره سور شاد اف ام. يمكن لكم تتصلوا بنا من دابا على 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36 ولا عبر الاس ام اس 5566 ولا على صفحتنا دائما على الفيسبوك اسره سور شاد اف ام. معكم الشاف الهادي. اليوم جبت لكم السر اللي غادي يزيد للدار طواجنكم. نظام تكنور جديده بزيت الزيتون الطاجين وزيت الزيتون. منظور سوبرفيسيال واش ما عندها حتى شي علاقه مع ساعه النحل؟ لا تقولي ترومبوز سوبرفيسيال فين البلاصه؟ رجلي اليوم لا. هو لسعة النحل مهمة جدا، علما أنه لسعة النحل الفلويديفي تتجري الدم، ما تتخليش جمد. 1 2 أنه تندوروا الجنبات وتندهنوا بزيت الزيتون على المكان، ولكن خصنا 100% نباتي، ما نعيشوش حيواني. علاش؟ لأن الكبد تيتعب
والكبد خصو يرتاح باش يعاود يبني لنا القنوات الدمويه من جديد وجديد ويعطينا نشاط تاع القنوات الدمويه، علما انه كل ما هو حيواني يبياج تيعاود يشد لنا الكالسيوم، لا فيزيولوجي دو كالسيوم وتيشغلها. الوغ كو حنا خصنا كل ما اشتغلنا نشاط متميز غادي يخلينا الدم تيجري. نورمالمون 3 اون موين دو 3 موا، واحد المتوسط زمني ديال 3 شهور تيمكننا باذن الله نتغلبوا على هاد لا ترومبوز سوبرفيسيال. مادام سوبرفيسيال تكون خفيفه ان شاء الله، ما يكون باس. نعم، ما يكون باس. سعد القادر، ممكن استعمال الحجامه استاذ ولا لا؟ هو الحجامه مزيانه، لا بالعكس، انه الشيء اللي ما كملناش قبل الفاصل هو ان هي ربما كاين امراض معينه يعني ضروريه فيها مثلا، ولكن كنشوف انا كاين اللي بعد واحد المده معينه يعني مره تيمشي وتيدير الحجامه وخا ما عندوش شي مرض معين، يعني وهي ممكن ندخلوا في التنقيه ولا ديال الدم ولا لا؟ هي تنقيه هو العنوان الكبير اللي خصنا لابد نتكلموا عليه على الحجامه، انه نعم. اذا اول شيء هو الحجامه اسلوب تنقيه، لانه كثير من الرواسب هذا كله معروف طبيا، الرواسب اللي تجي وتتجلس في القنوات الدمويه انه تتبدا تتخنق القنوات الدمويه وتتقلل لو ديبي، يعني حتى لو كان المجرى ديال الدم غادي يمشي عادي تبدا تيمشي ممكن قل من 5%، ممكن قل من 10%، وهنا تنحسوا على انه الدم متبقاش يجري بشكل صحيح، وهادشي يقدر يعطينا اون هيبرتونسيون بشكل اللي حنا ما غاديش نحتاجو ما عندنا ما نديرو به. لذا انه فالحجامه ملي تنجيو في الجنبات ماشي في الوسط تعالى في الجنبات ديال المكان اللي فيه داك لي ترومبوز، وتنديرو حجامه مزيان يديرها متخصص، وتنحسوا على انه القنوات الدمويه تتفرغ بطريقه ذكيه جيده باذن الله. طيب ناخذ اتصال حنان من القلعه هذه المره. السلام عليكم حنان. سلام دكتور. عليكم السلام. انا عندي التهاب وبغيت نسول الدكتور واش الزعتر مطحون ولا لا في الماء؟ التهاب فيه في النيف ولا في الودن؟ لا في النصارى. مزيان تدير تبارك الله عليك، هكا خصنا نبدا نتعلمو نخممو. الالتهاب مزيان تديرو مطحون وتديرو في الماء مغلي، تخليه 4 ساعات تصفيه وتزيدو العسل وتاخدو كل ساعتين كاس كبير 7 حتى 9 مرات في النهار. والبصله عافاك الدكتور واش شحال من مليتر في الماء؟ هو البصله كاين اللي تجي معاه بالنسبه للالتهاب تاع الامعاء، وكاين اللي تدير له اسهالات وعياءات، فاللي فمزيان الا كنتي تتصبر غير خذها، غادي تاخذ تقريبا 20 غرام ديال عصير البصله في كاس كبير تاع الماء مغلي، الكاس كبير تقريبا تيهز 200 غرام ديال الماء. اذا بالنسبه لذاك اللي قلتي باش نقطعو واش ما نبقاش ناكل نهائيا غير الشوربه ديال العسل ولا؟ ملي تبرا غدير لنا زرده نباتيه 100%. ما نبقاش ناكل نهائيا غير فهاد فترة العلاج تقريبا عندك عام ونص تقريبا، واحد كاين متوسط زمني بين 3 شهور و 6 شهور، وكل ما كان الامعاء عيانين بحال الكرون مثلا تناخدو وقت زياده، ممكن 6 شهور، ممكن سنه، ممكن نمشيو حتى سنه ونص، ولكن باذن الله تكون اعاده بناء الامعاء. وهذا المهم، علما انه الامعاء اللي تيهلكم هما الحيواني، واللي تيقويهم هما بحال هاد المواد ديال الزعتر اللي تناخدو والشيح مثلا، حيت فيهم عندهم ان بوفوار سيكاتريزون، تيجمعوا الا كانت شي جروح، عندهم لو طانا فتيعاودوا يبنيو البناء تاع لا ميكوز انتستينال. واللي جميل جدا هو انه ملي تنديروا لا كولوسكوبي ديك الكاميرا من المخرج ملي تنديروها بكل 3 شهور تلقاو مصابن تيخرجوا من داك الكحوليه والخنز والوسخ والحبوب والقيح الى مصران تيكون جميل جدا، غوزي والدم تيمشي مزيان ورقي وما فيه لا جروح لا بطور لا بوليب لا والو باذن الله. واضح حنان؟ لا نعم تفضلي. بالنسبه للعسل ديال ماشي ديال المغرب واش نقدر نستعملو ديال اوروبا؟ هو عندنا خاصيه في هذه البلاد المباركه خصنا نحمدوا عليها الله. بحكم غالي. لا ما تفكرش هكذاك، فكرت العالج. انا ملي تاخذ العسل ديال المغرب خذ مثلا الخزامه او الزعتر ديال المغرب، واخا ذوق وخليني نكمل بنتي بعدا باش نعطيك المعلومه والفائده. ملي تاخذ العسل ديال الزعتر او الخزامه ديال المغرب، ذوق ديال اوروبا الزعتر او الخزامه هما عندهم الشمس بحال اللي عندنا حنا،
والتربه ديالنا احسن منهم، فالجوده ديالها تذوقها وتتبان لك حتى فوق الشرح. او ملي تديرو في العينين النتائج ديالو كبيره متميزه. خدمه بالعسل ديال المغرب شهر احسن من 3 شهور ديال العسل ديال برا، والفوائد ديالو كبيره. الاخو تيبقى مازال حامض، وغالبا لا ماتوريتي ديالو ما تتمش بالشكل المطلوب، لانه ما عندوش الجود ديالنا لا الشمس ولا التربه. وهكذا تلقاو على انه كل ما خديتي ديالنا مرحبا، ما لقيتيش خذ ديال برا. الملكة شحال ثمن دكتور؟ تدوز للمركز وخذوا من تما. شحال الكميه؟ تاخذ 60 غرام في الكيلو. شحال العمر ديالك؟ 26 عام تبارك الله. اذا عندك 60 غرام تديرها في الكيلو، تتخلطها مزيان. وما تنساش انه ديما الغذاء الملكه في العسل ما خصهاش تبقى اكثر من شهر ونص، لانه النسبه حيت الماء اللي كاين في العسل هو ماء مربوط بمكونات العسل، تنسميه اون اوليي، ماء مربوط بمكونات العسل ما تيتبخرش. اما الماء نسبه الماء اللي كاينه في الغذاء الملكات ممكن 25% واكثر، انه هي ممكن تبخر. لذا انه ملي تنديروها في العسل انه ممكن انه داك شويه الماء مع الاسبوع الاول الثاني الثالث ممكن حتى شهر ونص ممكن انها تصبر، ولكن ابتداء ممكن تبدا تكور وشويه المذاق ديال العسل يقدر يتبدل، لان داك الماء تيقدر يغير شويه من العسل. لذا انه تنقولوا للناس خصوصا في اوروبا خذوا كميات محدوده، وديما العائلات هما اللي يجيو ياخذوا لكم كل 3 سيمانات 4 ويعطيوكم الكميات تاع العسل بشكل منظم وباش تبقى الجوده عاليه. وبالنسبه للسبانه دكتور اسمح لي، شكون هو؟ سبانه بين الصباع. غادي تاخذ شويه الماء ياك، غتاخذ شويه الماء دير فيه البصله خل التفاح وشويه المرجان تخشي فيه رجليك. المرجان كنشربو انا ماشي مشكله، شربو ودهنو على رجليك. شكرا. وفي الاخر تجي تنزل عسيله سيمانه جوج ما تتبقاش. شكرا. السلام عليكم. شكرا لك، شكرا على تواصلك معنا. غادي ناخذ اتصال ديال رضوان هذه المره. السلام عليكم رضوان. وعليكم السلام ورحمة الله. أخير الشريف. الله يبارك فيك، مرحبا. الله يكرمك، حياك الله دكتور. الله يحييك، ما شاء الله عليك، الله يحفظك. بارك الله فيك. ونسألك دكتور الله يجزيك بخير. عندي الزوجة ديالي تبلغ العمر 13 سنة. مرحبا، الله يحفظكم. الحمد لله. ولكن عندها مشكل في الركابي والرجلين تاعها. كيلا بداو كيبان لنا داك لي باغيت ديك العراقات الصغيرة كيبقى فيهم شوية دم. اييه. وملي كتمشى بزاف كنخرج انا للسبور وشي حاجة كتمشى بزاف كيتعيا كيوقع يعطيها الحريق في ركبتها. درتي شهيدات ولا مازال؟ لا مازال الحمد لله مازال. الله يحفظكم. شوف اولا المراه متى تكون حامله ممنوع الحجامه. لا ما حملناش الحمد لله. ثانيا متى تكون بحرا ولدات لاكوشمون بحرا وضعت انه ممنوع الحجامه. تنقول انا القاعده عندي هو 3 سنين من بعد لاكوشمون 3 سنين خصها ترتاح المراه باش تعاود ترجع القوى ديالها والنشاط ديالها والحيويه ديالها. ثانيا انه مادام انه ما كاينش حمل ممكن دير حجامه خفيفه وحتى 3 نقاط 4 في قريب المكان اللي عندها فيه هذا المشكل ديال لي فاغيس. ثانيا دور دونك مره كل 40 يوم، ممكن مره كل 45، ممكن ديرها غير مره واحده حسب الجهد والنشاط والقوه ديالها. فلا بدا تشوف واش عندها ما عندهاش فقر الدم، واش لا طونسيون مزيانه. ثم غالبا حتى العنصر ديال لي زاناليز سونغين اللي تنطلبوا مزيان يكونوا حاضرين من خلالهم تنعرفوا. حاجه اخرى انه قلنا تغلي شويه الماء دير فيه شويه البصله خل التفاح وشويه المرجان تخشي فيه رجلها 3 المرات ودهنو، والبلاصه اللي فيها لي فاغيس دهنو بزيت الزيتون. وكل ما كانت زيت حايله مزيان تنديرو فيها 20% ديال زيت السالوج وتندهنو وتنربطوها بشي توب مزيان، نربطوها بالمعدنوس تا هو مزيان عندنا بوفوار اوكسيجينو فتيحاول ينشط المنطقه تما باش الدم انه يتحرك بشكل صحيح. ولا ساعات النحل بلا ما تقصحها بزاف وما تقرصهاش انت من الافضل ديال العياده باش ما تقصحهاش، ياك ما كاينش حسابات بيناتكم. يلا قرصها في 3 نحلات 4 على المحيط تاع المكان نهاريا نهار لا. كل الناس الغالبيه اكثر من 3 4 اللي تبعوا معنا اقل اون موين دو 3 موا متوسط زمني ديال 3 شهور الحمد لله بداو تيخويو داك العروق والحمد لله الناس ارتاحوا. واش هما مشكل دكتور ديك الترتيق في الركابي واش هما عندهم مشكل وداك الشيء؟ لا لا الترتيق عنده موضوع اخر، عنده علاقه مع المفاصل.
كاين اللي عنده المفاصل انه ما نشطينش تتكون التهابات، فتقرصون بالنحل تربطون بالمعدنوس تعطيو نتائج مزيانه. وديما نولفوا زيت الزيتون على الريق، راه عطات نتائج مهمه لا في ليفاليس ولا في الترتيق ديال المفاصل. وكثير الناس من بعد 3 شهور الارتروز اللي كانت مكلفاهم مشاكل لا في اليدين ولا في الرجلين، هو بدا 3 شهور الاولى 20% حتى 25% ديال المشكل ديال الالم ما بقاش. بمعنى انه العمليه ديال الاساليب البسيطه مهمه. حنا عندنا الحديث النبوي ماذا يقول في عليه الصلاه والسلام؟ خير الاعمال ما دام وان قل، الوقايه خير من العلاج. هذه الاساليب بسيطه داوموا عليها تكونوا في احسن حال. نعم يكون باس. شكرا دكتور رضوان. مرحبا، الف مرحبا. شكرا لك. موضوع ديالنا هو موضوع الحجامه. دائما يمكن لكم طبعا انكم تطرحوا الاسئله ديالكم من خلال الاس ام اس على الرقم 5566 ديال الدرهم تتساءلوا، انكم تتصلوا بنا مباشره على ارقامنا الهاتفيه 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36، كذلك عبر الاس ام اس على الرقم 5566. و اس ام اس يقول لك السلام عليكم اختي امينه، انا عندي العروق خارجين ليا في سيكاني وبداو كيخرجوا ليا حتى في الفخاد ديالي، وبغيت نعرف واش الحجامه غادا تنفع معايا، مع العلم انني عندي 23 سنه. 23 سنه ممكن ديرها مادام كاينه حاله خاصه، بشرط ما تكونش ما يكونش فقر الدم وتكون لا طونسيون مزيانه. العنصر تاع لي بلاكيت هذا من التحاليل اللي تنديروا الناس اللي عندهم لي بلاكيت نازلين، بالخصوص اللي عندهم نازلين، خصوص اللي عندهم نازلين بزاف، هذيك حاله قصوى. ما تنصحوش يديروا حجامه لانه هما عنصر باش يتجمع الدم واحد، وثانيا اللي عندهم لا ترومبوبيني عندهم مشاكل باش يعاودوا يبنيو الدم ديالهم بشكل صحيح، سورتو لي بلاكيت. فلا بد خصنا نحتاطوا احتياطات، والا ما كانش عندها هذه المشاكل ننصحها ديرها خفيفه، مثلا ديرها على المكان اللي فيه المحيط تاع ديال البلاصه اللي فيها لي فاريس من جهه، وتعاون بتغذيه صحيه بحال الماء بصل العسل اللي عطات نتائج كبيره. قشور الماء، قشور الليمون وقشور الحامض تاكلوهم 50 حتى 60 غرام في النهار، تزيدهم في الماكله حتى مع الخبز ولما لا. كذلك كثر الخضار الخضراء اللي ما طيباش عندهم ان بوفوار فلويديفيون تا هما مزيان، فيهم لي زونتي اوكسيدون مزيانين، فيهم بوكو دونزيم. هادو تيجريو الدم ماشي بداك السرعه، تيجريو بطريقه معقوله، وتلقاو على انه الجسم ديالنا تيصفى وتتحيد منه داك الزوائد من الدهون المعلومه، ثم داك لي ديبو اللي تيكونوا في العروق انه تبدا تيخوى. ومعنا ساعات النحل والمساج ان شاء الله الجسم انه تلقى النشاط ديالو والخير ديالو باذن الله. طيب سؤال تيقول لك السلام عليكم، انا ساره من دار البيضاء، عندي روماتيزم في الدم، واش الحجامه غادي تكون مفيده ليا؟ وشكرا بزاف على هذا البرنامج مفيد بزاف. شكرا لك ساره، ولكن خصنا بعدا نعرفوا السن ديالك. هو الحجامه عطات نتيجه مهمه، فإلا ما مزوجاش والسن ديالك فوق 25 سنه تجاوزا نقدروا نديروها. حتى الا كانت 16 17 سنه تجاوزا، بحال بنيتها عندها العمى 18 سنه وعاشت ازمه كبيره والعوينات مشى لها النظر، ومدينا لها الحجامه وخدينا الاحتياطات اللازمه، فالحمد لله كانت نتائج كبيره. فممكن نديروا لك حجامه ومزيانه للروماتيزم. والعنوان الكبير ديال العنوان الكبير في نجاحات الحجامه هو في الروماتيزم بزاف، يكون بولي ارتريت روماتويد اللي هو حالات قصوى، او يكون ارتروز، ولا يكون حالات ديال الاغني. هادو الحمد لله الحجامه نجحت بشكل كبير، بالعكس ديالها غير عطينا التحاليل نشوفوهم وما يكون الا خير. ان شاء الله ناخذ منيا على الخط. منيا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. صباح الخير امينه، لاباس صباحي بخير؟ الحمد لله. صباح الخير دكتور، الله يجزيك بخير. شكرا. الله يبارك فيك. الحمد لله. السؤال ديالي يا دكتور، انا هادشي اللي وقع لي مور الولاده، دابا عندي التربيه عندها عام ونص. المهم بدات كطلع لي لا طونسيون، ودابا الحمد لله مع الريجيم وداك الشيء ولات 14 على 9 دائما. الله عليك. مرحبا. ربي يخليك يا دكتور. السؤال ديالي يا دكتور هو انني دابا نقصت في الوزن بزاف، طحت بزاف من 100 كيلو دابا كدا نقولوا 70، بزاف في الوزن. والمشكل اللي عندي يا دكتور هو انني كنسخف بزاف، درت التحاليل ودرت كلشي ما خرجت عندي حتى حاجه، كنسخف بزاف وعندي سميتو والشهيه قلت لك ما عنديش. والمشكل اللي عندي بزاف هو انني ملي كنكون كناكل الماكله يلاه كنبدا كناكل غير كتهبط لي الماكله الدات ديالتي، كتنمل الدات ديالتي كامله، ومره كتجيني بحال
كنخاف منها كتخلعني. غادي نعطيك 4 ورقات غادي تعمرهم ليا. نعم الورقه اخويا. الاولى هو الماء مغلي. الورقه الثانيه هي خضار وفواكه ما طيبينش، عصائر. نعم. الورقه الثالثه فيها طاجين بالحوت. نعم. وكاين يكون طاجين بلدي على الطريقه ديال الهدى ديالي. نعم شكرا دكتور. وعندك الورقه الرابعه هو غادي تاخذ المنبتات. نعم. هادو تلعب بهم كما بغيتي، كليتي وما هضمتيش شرب الماء مغلي. نعم. ما تشربوش، بغيتي تشربوا شويه قبل ربع ساعه وشربوا مع الماكله، الماء مغلي من بعد الماكله. ثانيا عندك المنبتات يكون عندك نص كيلو حتى الكيلو في النهار، هذا غادي يعطيك واحد الوزن، واحد النشاط، واحد القوه. نعم. الو عندك الغداء الطاجين والعصائر، هادو خدم لي بيهم غتلقى راسك انك متميزه جدا. عطيتك قاعده اللي ممكن تحرك ريستورون على قدو، اللي جا طبوزي يرتاح، واللي جا عنده العياءات غادي يكون متميز، ولكن الله يرحم والديك نظام وتميز وعطينا خبر. نعم. بالنسبه كتجيني حتى الدقه، درت تخطيط ديال القلب ودرت ديال العروق، ما خرجت عندي حتى حاجه، واني كيجي عندي ضيق في التنفس، ما عرفتش علاش، حيت انا اصلا عندي توتر العصب. التنفس غادي تاخذ زيت الزيتون إيترو، تروح فيها 100 غرام ديال الثومه مقشره، تقطرها وتشربها عده مرات في الاستعجال ملي تيجيك ضيق التنفس، والصباح والعشيه وملي تجي تنعس استعملهم. وحاول دير قوالب ديال الثومه بشويه، مهمه في المناعه. حتى الا كان شويه العصب صلي 2 ركعات وطول السجود، مهم جدا. وعطينا خبر، وحتى حاجه ما تجي عجاله، فنحاولوا نركزوا العمل وغادي يكون تميز. وداك لتر ديال الزيت شحال ندير فيه ديال الثومه؟ 100 غرام. 100 غرام ديال الثومه معصوره. ومن بعد 5 اسابيع حيد الثومه، طحنها وزيدها في الماكله باش ما تضيعش. واخا دكتور شكرا على حسك. شكرا على اتصالك بنا. ناخذ اتصال ديال اميمه. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا. اهلا وسهلا، الله يبارك فيك. كي داير الدكتور ديالنا؟ مرحبا، نهاركم مبارك. الله يبارك فيك، صافي بليزير نكون معكم اليوم. مرحبا اميمه. الله يحفظك. بغيت غير عندي مشكل، انا عندي 48 عام. تبارك الله. عندي ديما دي شوت دو طونسيون، ديما كيكون عندي شوت دو طونسيون ولانيمي. عندي لانيمي ديرنييرمون دي زاناليز، كانت عندي لانيمي دابا تبع التريتمون ديالها، وعندي لي فاريس دابا يبانو، دابا غيبداو يبداو. وعندي الام ديال المفاصل، ملي كنكون نكثر البروك ولا كنتمشى بزاف تيكونوا لي دولور زعما صعب بزاف، طبعا بزاف. قلتي شحال عندك من عام؟ 48. تبارك الله. كاين شي وليدات؟ عندي 2 وليدات. الوغ شوف، ديما يكون عندك كاس كبير د الماء مغلي فيه شويه القرفه، شويه سكينجبير، وشويه عرقسوس. هادو رسميين مع معلقه العسل ومعلقه حبوب اللقاح. ما كانش حبوب اللقاح ديال طلع النخيل مع البروبوليس. وانا عندي شويه السكر، بعض المرات كيطلع شويه. واخا تبع لي هادشي واحد 3 سيمان. الا حسيتي بالسكر تيطلع، خذ له زيت الزيتون على الريق، وزيت الزيتون حاول تاخذها بوحدها او رقد فيها شويه القرفه مزيانه، السكر تتهبطو، ومزيانه لا طونسيون تطلعها مزيان. فحاول تبع لي زيت الزيتون، رقد فيها العواد ديال القرفه او طحنها، خذ 3 معالق على الريق، خذ لي هاد الشوربه 7 9 المرات في النهار. خفتي من السكر، خذ عسل الزكوم مزيان مانيو السكر، خذ عسل زنتست ديال المرموشه تا هو مزيان مانيو السكر، زيد له شويه الغذاء الملكات واحد 70 غرام في الكيلو، او خذ عسل التغموس وقليل بزاف، ولكن الا لقيتيه خذو. وحاول تستعمل حبوب اللقاح، راه مزيان مانيو السكر، مزيان طلع النخيل مانيو السكر. معلقه كبيره تقريبا 7 حتى 9 غرام في كاس كبير الماء اللي فيه العسل. وداك العشاب اللي قلت لك عرقسوس مع سكينجبير والقرفه، وتصفيهم وتخلط العسل وحبوب اللقاح وتشربهم 7 كيسان في النهار، كل مره كاس. ملي تشربوا ملي تبغي كاس اخر جددوه في البلاصه باش تستعملوا وشربوا. هادو بالنسبه للالم المفاصل ياك؟ بالطبع نعم، حيت الالم المفاصل القاعده هما 3، هو انه تيخصنا نضبطوا الالتهاب، متى نقيو القنوات الدمويه وتنشطوها الالتهاب الذاتي ينقص، تنشدوا الدوره الدمويه عن طريق الحجامه والنحل، وتنديروا دي كاتابلازم بحال مثلا في المعدنوس او ليشو تيكون فيه الكلوروفيل وتيكون فيه مواد جيده دي زونتي اوكسيدون، هادو تيتوغلوا في داخل الجلد وتبداو يحيدوا داك العياءات عن طريق التنشيط، وتيكون الامر مهم. وهذه كلها اشياء غير قيدوها
وتستعملوها. ملي تستعملها بطريقه جيده 3 شهور، هذه وثيقه علميه، حاولوا تكلموا بها بعضياتكم، عددوا. مثلا قيل مثلا في السكري عن طريق زيت الزيتون من جهه والماء والبصل من جهه ثانيه، والطاجين كالحوت. كاينين سيده 82 عام نجحت في السكري وتلفت الطبيبه في فرنسا في باريس، وكثير دابا هاد النجاحات كثروا. انا نتكلم على اكثر من 200,000 حاله اللي نجحوا وتيجيونا وتيتكلموا. هذا فخر لهاد البلاد، لانه مواد طبيعيه وجديه وجيده ومألوفه وسهله وغير مؤذيه. هذا كله خير في النجاح، وهذا كله تميز. مرحبا بكم. الله يخليك دكتور. الله يخليك، اذا كان ممكن واحد السؤال اخر عندك. مرحبا، تفضل. دابا الوالد ديالي عنده اون ميتاستاز. الله يحفظه. عنده تيومور في البروستات. الله يحفظه. عنده اون ميتاستاز. ديجا دار لوبيراسيون هذا، دابا كيدير لا شيميوثيرابي ولا راديوثيرابي. بالله. بغيت شي تخلي تقدر تعاونوا باش جاني واحد من بلجيكا عن طريق هاد الوصفات. عن طريق هاد الوصفات تبارك الله. مني نشرنا عن طريق هاد الاذاعه المباركه، تقل من 3 شهور 90% د المرض ديال البروستات تمشى. اذا اش تعطي كاس كبير د الماء مغلي، وتندير فيه عصير البصله 30 غرام، ومعلقه كبيره ديال عسل الدغموس فيه 100 غرام ديال غذاء الملكات 9 المرات. عصير البصله والعسل وكاس كبير د الماء مغلي 9 المرات، وحيواني ممنوع، والخضر ما طيبينش. 3 شهور الاولى تتكون نتائج بدايه، وخصنا نكملوا سنه كامله باش نحميو الجسم ونحميو انتشار السرطان من البروستات الى العظيمات، او الله يحفظ تيمشي للمصارن، او تيمشي لبلاصه اخرى بحال البنكريا. فوالا، تيمشي البنكريا ولا الكبد، كيمشي للرئتين. فهذا الاسلوب الوقائي اساسي، دليل على انه اللي تيقول لك كل شيء ما عندهم عقل، ما كاينش علم. العلم هو ملي تنوقفوا على كل حاله بحالتها وتنعطيو تغذيه بالميزان وبالقدر المألوف المطلوب، وهكذا تنحسوا على انه يمكن نحققوا نجاحات. كلهم ينجحوا في السرطانات في اوروبا عن طريق الوصفات اللي ذكرنا، كلهم حيدوا المواد الحيوانيه، وكلهم تبارك الله عليهم خرجوا من هذه القوقعه ديال كل شيء. بالعكس قالوا الخضره ما طيباش، افضل ما كاين الطيب والمقلي والمعلبات كلهم زباله وكلهم سرطانيين. شكرا لك، وشكرا كذلك لك استاذ الباحث كريم عبد العلوي، مختص في العلاج بالنحل والوصفات الطبيعيه. هناك العديد من الاسئله خارج الموضوع، ربما نخصوا لها شي حلقه اللي مفتوحه، وان شاء الله ما نخصوا حتى شي موضوع، غير اسئله اللي مختلفه ونجاوبوا عليهم ان شاء الله. كنشكرك بزاف، وحنا غادي نكملوا معكم مستمعينا باقي فقراتنا ان شاء الله من بعد هذا الفاصل مع شيف هدى اليدري، وكذلك مع الفقرات ديال برنامج المراه بعد الحدث. بقاو معنا، حنا مازالين معكم.